صباح الخير عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم فيديو جديد، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. اليوم جبت لكم مقبله ولا une salade، salade بزاف بنينه، ماهيش تاعنا bien sûr، هذه تاع المشرق، سلطة الحمص ولا طحينيه، كل واحد كيفاش يقولوا لها، بزاف بنينه. انا كون نخرج هكذا في des restaurants ولا نكومونديها وناكلها. هيا جاتني l'idée، قلت ولا غير نحوس عليها كيفاش يديروها ونديرها وناكلها في الدار، يعني خير au moins كي نتشهاها ناكلها، وقلت en même temps بارطاجيها معاكم. يعني بزاف هايلة وصحية، فيها الحمص وفيها الطحينيه. الطحينيه هي الجلجلان محمص ومرحي. نجوزو المقادير تاعنا. عندنا 300 غرام تاع حميصه، الحميصه تكون طايبه، هذه حنا انا مطيبتها وطايبه وكاع ودرتها في congélateur، صافي راهي شوية congelée، خير تساعدنا، لازم لنا حاجة باردة. وهنا عندنا هذيك هي الطحينيه، الطحينيه عندنا 150، هاي تتباع، و de préférence شرو ماركة قراوها باللي تكون تاع لبنان ولا ما تشوش تاع الجزائر تاعنا، شرو ماركة مليحة باش تجيكم ال goût كيما تاعها، parce que كاين بزاف des marques، كي تروحوا les supérettes تلقاوها. هنا نبداو نحطوا الحمص، هنا نخدموا في هذا l'hachoir ولا ال mixeur ولا كيما تحبوا نتوما. هنا حتجيكم شوية صعيبة في باش يترحى لكم هذاك، باش ترحى الحمص، parce que كانت انا شوية congelée. هيا عاونت هزت لها هذاك الطحينيه هذيك ولا الطحينه ولا كيفاش يقولوا لها. 150 صافي، 300 غرام حميصه و 150 تاع الطحينه. هذا واش فيها، يعني حاجات مهمة، وفيها القارص يعني jus de citron، الملح وزوج هكذا فصاص تاع الثوم، زوج حبات دوك الصغار، وتحبوا تزيدوا فلفل الكحل. يعني ما فيها والو، لا زيت لا حتى حاجة، الزيت نديروها لها من الفوق في التزيين. هنا نروح نجيب القارص هنا بالعقل، يعني باش تترحى ماشي facilement، وقعدوا تضيفوا لها في الماء بارد. انا درت ندير les glaçons و en même temps درت تاني عندي الماء هذا بارد. كي تشوفوها ثقالت معاكم ما حبش تترحى، عاونوها بشوية، زوج مغارف ثلاثة هكا كيما ندير مغرف ونشوف زوج ثلاثة تاع الماء بارد، راح تترحى معاكم facilement، ما تخافوهاش. ولا كي ديروا هكذا مقبلات ولا تحبوا ديروا حاجة سهلة كيما هذه تقدموها وتاكلوها. يعني كيما حنا عندنا الكرانطيطه تاعنا، هما عندهم هذه la salade بزاف بنينه وخفيفة en même temps صحية. الحمص حاجة صحية، ومعاه قلت لكم هذاك السمسم هذاك تاع الجلجلان مطحون، حاجة كيف كيف صحي. شوفوا كيفاش تترحى معايا، دوك نزومي لكم مليح، شوفوا voilà هاي تترحى facilement. 2 دقائق وانتم درتو une salade تاكلوا بيها مع راهو البرد هادو الايامات. الحمد لله. صافي قلت لكم يعني حاجة سهلة ويعني كامل تكون عندكم في الدار، à part هذيك تاع الطحينه ما على باليش لا est-ce que مانيش عارفه كيفاش يخدموها، الا اللي ما يقدروش يشروها est-ce que يرحوا صافي غير هذاك الجلجلان تولي لهم هكذاك، والله aucune idée عليها، ما على باليش. عبالي بلي راهي تتباع، وعلى بالي بلي لازم تشرو ماركة تاع لبنان، قراو يعني في داك la boîte ولا البوقال ولا تكون تاع لبنان باش تكون يعني ماركة هايلة تخرج لكم كيما تاعهم. والحميصه كامل عندنا في الدار ومطيبه ومخبيينها في congélateur، صافي ماهيش حاجة كبيرة. وانتوما درتو une salade الله الله تاكلوا بها. ديروا لها هكذا un trou في الوسط هكذا، وديروا فيه زيت زيتون ورموا حبات تاع الحمص باش تبان بلي مطيبه يعني بالحمص. هنا رشيت لها انا داك الملح تاع الهيمالايا داك ال rose، وهنا يزينوها بشوية العكري، حاجة خفيفة هكا. ها هو الملح اللي نديرو. et voilà هذا مكان، هذا واش فيها الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم، parce que كانت حاجة خفيفة مقبله. تكونوا دايرين حاجة خفيفة تزيدوا معاها هذه راح تشبعوا. وقلت لكم حاجة صحية مفيدة، ديروا زعما هكذا. الدجاج يكونوا قاليين ولا كش حاجة خفيفة، زيدوا معاهم هادي ولا يكونوا جايكم ضياف حتى في رمضان تقدروا تحطوها، ماهيش ثقيلة ولا توجع ولا هايلة، بنينه خفيفة على الكيف. هنا شريت هذا الخبز تاع لبنان باش تاكلوا بها، قطعتوه هكذا مثلثات، درتو تحبوا تقلوه يجي بزاف بنين مقلي، انا حبيت نديرو في ال four درتو في الكوشة، قطعتو هكذا مثلثات، درتو شوية زيت ورشيت عليه اعشاب عطريه وتاكلوا به، والله هايل بزاف بنين. يعني هذا الخبز ماشي غير بهذه la salade، تقدروا تعتمدوه في بزاف صوالح، يجي بزاف بنين سواء في ال four ولا مقلي بالفرماج بالمايونيز، يو هايل هذا الخبز. برك عاودوا صافي toujours يقلوه يديروه في ال four يعاود يطيب معاكم، راح يجيكم روعه. هذا تقدموه مع شوربة مع حريره، والله هايل. تحبوا تقطعوه، تحبوا ديروا، تحبوا تخلوه هكذاك صافي كيما تحبوا نتوما. دهنوه بالزيت، تحبوا زيت زيتون تحبوا الزيت هذيك normal باش يتحمر معاكم. جيبوا pinceau، غير حاجة خفيفة ماشي quantité كبيرة تاع الزيت، غير قسمه دهنوه هكا. شوفوني مزجت كاع الزيت، درت في ال pinceau مزجت عاودت باش غير ما يطولش معاكم في ال four، غير ياخذ ديك التحميره برك. وتحبوا ديروا العكري تحمروه، تحبوا ديروا فلفل الكحل، الملح من الفوق، كيما تحبوا تزيدوا له. وتكم هذا تقدروا بلا هذه la salade تاكلوه، يعني مع كاش عفسه ديروها des soupes مايونيز ولا بزاف. هاي شوفوا درت له الاعشاب هادو، كي ديروا هكا تقلوه ولا ديروه في كوشة تبان on dirait نتوما خدمتو، هذا ما يبانش مشري وحاولتو غير حمرتو. شوفوا كيفاش طاب، تاكلوه كي les chips. شوف كي نكسرو معاهم نقسمو. وهاد la salade بزاف بنينه، قلت لكم انا كون ما نخرج كنت نكومونديها، ودوكا يخليني نخدمها في الدار. نتمنى ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون خفيف عليكم وعجبكم. نتلاقاو ان شاء الله غدوه في فيديو واحد.